Bonjour les amis, comme prévu, غادي نبداو la révision ديالنا ديال le début de programme وغادي نبداو le premier cours اللي كنا شفنا اللي هو la fonction approvisionnement. اللي خصنا نعرفوا ان la fonction approvisionnement fait partie de la fonction logistique. يعني la logistique c'est la fonction mère اللي وسط منها كنلقاو l'approvisionnement. ان l'approvisionnement se décompose en deux parties qui sont l'achat et le stock et هما les deux parties qu'on va voir par la suite. أول حاجة le rôle ou la mission de l'approvisionnement. Son rôle est d'assurer à l'entreprise les biens nécessaires à son fonctionnement au moment voulu avec la quantité, la qualité voulue et moindre coût. ثاني حاجة يقدروا يسولونا على la source d'approvisionnement. هاد la question عندها une seule réponse. نقول لك quelles sont les sources d'approvisionnement كيكونوا إما une source locale يعني nationale من بلادك أو لا une source international يعني كدير لاك دابروفيزيون ديالك من ليترونجي. يقدروا يسولك حتى على لو كالكول دي بار دو لابروفيزيونمون لوكال او الانترناسيونال يعني لو بورسونتاج. لو كالكول ديالو راه ساهل، كنشدو لو مونطون ديال لابروفيزيونمون لوكال او الانترناسيونال على حساب لا كيسيون شنو بغاو. اون لو ديفيز بار لو مونطون توتال يعني دي دو سورس لوكال et international fois 100. ثالث حاجة la relation entre l'approvisionnement et la production. أو قبل ما نعرفوا la relation ما بيناتهم خصنا نعرفوا les types de production. Pour les types de production عندنا deux types, soit une production à la commande أو لا la production pour stock. ملي كندوي على la production à la commande يعني حتى كتجيني une commande client عاد كندير la production ديالي. ملي كنقولوا لا برودكسيون بور ستوك يعني ان كندير لا برودكسيون كنحط لو برودوي ديالي في لو ستوك وكنتسنى تجيني لا دوموند بور لا ليفري. هذا هو الفرق ما بيناتهم. وشنو لا ريلاسيون ما بينهم وما بين لابروفيزيونمون؟ ملي كندوي على لا برودكسيون على كوموند لابروفيزيونمون اونغاجي ا بارتير دون دوموند بريسيز. كيفاش؟ يعني انني حتى كتجيني اون دوموند كليون عاد باش كندير لاكت دابروفيزيونمون ديالي باش نبدا لا برودكسيون on dit la commercialisation. Amma le deuxième cas de la production pour stock, l'approvisionnement est engagé par anticipation ou par estimation de la demande. كنقدر لا دوموند مثلا في لو موا الجاي شحال تكون عندي. مثلا عندي اون دوموند دو 100 برودوي غادي ندير لابروفيزيونمون على حساب هذيك ليستيماسيون اللي درت، على حساب داك التقدير اللي درت. وكيف ما قلنا لا فونكسيون ابروفيزيونمون كتنقسم لينا لاشا اي لو ستوك. نبداو بالachat. N'attends une définition l'achat. L'achat, c'est l'opération commerciale qui consiste à procurer à l'entreprise et les matières premières dans le cas d'une entreprise industrielle pour la transformation, ou les fournitures, ou les marchandises dans le cas d'une entreprise commerciale dont elle a besoin au meilleur coût et dans les délais programmés. L'achat, c'est l'opération commerciale qui consiste à procurer à l'entreprise les matières premières, fournitures et marchandises dont elle a besoin au meilleur coût et dans les délais programmés. Le volet achat a plusieurs objectifs. بيناتهم اول حاجه لا كاليتي. كيفاش لا كاليتي؟ c'est-à-dire acheter la meilleure qualité ou la qualité voulue par l'entreprise. ثاني حاجه لا flexibilité. quand on parle de la flexibilité كاينه une période اللي كنكون لا دوموند فيها طالعه يعني خصني نحتاج اون كونتيتي طالعه او اون اوتر دوموند كتكون فيها اون اوتر بيريود اللي كتكون فيها لا دوموند هابطه يعني حتى لاشا ديالي غتكون فيه لا كونتيتي هابطه. لا فليكسيبيليتي هي انني نشري على حساب لا دوموند اللي خاصاني. ماشي مثلا كنشري 100 ماتيير بروميير في لو موا غادي نبقى ديما كنشري 100 ماتيير بروميير. لا، على حساب لا دوموند غادي نكون فليكسيبل يعني على حساب لا فارياسيون دو لا دوموند غادي يكون لاك طاشا ديالي مختلف. الا كان لو موا طالعه فيه لا دوموند غادي نشري على حساب ديك لا دوموند طالعه. الا كان لو موا نازله فيه غادي نشري على حساب هذيك لا دوموند نازله. سينو الا كانت ستابل لا كونتيتي اللي كنشري غتبقى هي. ثالث حاجه لا كونتينيتي. لا كونتينيتي كتعني لينا يعني يكون عندنا دي ريلاسيون سوليد مع لي فورنيسور. ان فورنيسور اللي غادي يبقى ديما يليفري لي لا مارشانديز ما يكونوش دي روتار ما يكونوش دي نون كونفورميتي يعني دي ديفو في لي برودوي. انsuite لي ديلي. لي ديلي يعني ان لونتربريز كتاخذ لا كونتيتي في لي ديلي فولو. يعني الا درت انك داشا وكان لو ديلي معطل شنو الفائده ديالو؟ لو ديلي هو كلشي. سينو غادي نضيع هذيك لا كوموند كليون اللي كامبوز عليا واحد لو طون دو ليفريزون. باش نشرحوا حيت كاين اللي كيدير خلط ما بين لاشا ولا بروفيزيونمون
هما les deux termes qui sont les deux concepts qui sont différents. ملي كندويو على l'approvisionnement بالعربيه هي نتقدى. كيفاش نتقدى؟ بغيت جو في باناليزي لو تيرم باش تفهموا اكثر. الا قلت نتقدى انا عارف شنو باغي، غادي نخرج غناخذ داكشي اللي باغي وغادي نجي، هادي نتقدى. اما ملي كنقولوا اشتي سي ان بروسيسوس. ملي كنقولوا ان بروسيسوس ان انسومبل ديتاب، يعني بزاف ديال لي زيتاب اللي خصني نديرهم قبل ما ناخذ لو برودوي. الا خرجت بوغ اشتي ان بيان راه خاصني اول حاجه نعرف لو بوزوان ديالي. هما لي زيتاب ديال لاشا، ليكسبرسيون دو بوزوان. شحال خاصني، لا كونتيتي، شحال شنو خاصني، كيفاش دايرين لي كاركتيرستيك ديال هاد لو برودوي. ثاني حاجه لا ريشيرش دي فورنيسور، نقلب على لي فورنيسور اللي يقدروا يعطيوني هذاك لو بوزوان ديالي. فين نقدر نلقاهم؟ يا اما دون لي كاتالوج دي فورنيسور، كاينين دي فورنيسور كي اونفوا بيريوديكمون دي كاتالوج اللي نقدر نشوف فيهم لي برودوي ديالهم، soit des visites des salons, des showrooms, des consultations des sites internet ou des appels d'offres. يعني عطا الله كيفاش نقدر ندير لا ريشيرش دي فورنيسور ونعرف واش هاد لو فورنيسور عنده لو برودوي اللي كنقلب عليه او لا. هي لا دوزيام ايتاب. لا تروازيام ايتاب سي لا سيليكسيون دي فورنيسور. من ورا ما درت لا ديفينيسيون دو بوزوان، لا ريشيرش دي فورنيسور، هادوك لي فورنيسور اللي لقيت عندهم لو بوزوان ديالي غادي نختار اش من فورنيسور اللي غادي نمشي عنده. سولون كو غادي نختار هاد لو فورنيسور، سوا بارابور او بري لي بري اللي عاطيني، سوا بارابور او كونديسيون واحد عاطيني لا ليفريزون غراتويت واحد ما عطيهاش ليا، سوا لي كونديسيون دو بايمون، واحد داير معايا بايمون ديسي 2 موا الاخر داير معايا 1 موا غنمشي لا يعطيني اون لونغ ديغ دو بايمون. يعني كاينين بليزيور كريتير اللي خليني ندير لو شوا ديال لو فورنيسور. جينيرالمون كنقسموهم لدي شوا كونتيتاتيف اي دي شوا كاليتاتيف. لي شوا كاليتاتيف بحال لا ريبوتاسيون، لو بايمون. لي شوا كونتيتاتيف بحال لي زيسكونت، عطاني اون ريدكسيون كوميرسيال مثلا، لو بري دو فونت. هذا هو التقسيم ديالهم كيف ما كنا صحنا كونتيتاتيف اي كاليتاتيف. Après la sélection des fournisseurs, غندير la passation de commande. La passation de commande, soit كتكون par téléphone ou la par fax, lettre de commande ou la bon de commande, ou la par contact direct quand déplacer عند le fournisseur. La dernière étape, c'est le suivi et le contrôle. من ورا ما جاتني la livraison كندير le contrôle ديالها واش داكشي conforme، واش داكشي اللي طلبتو. Le fournisseur, la qualité, la quantité, la qualité, la quantité aussi, et après quand il le suivi le stock, il y a des produits qui nécessitent un traitement spécial, un produit dangereux, un produit sur des frigo مثلا، يعني خاصو حتى le suivi ديالو حتى نوصلوا le stock ديالو. هذا هو le processus d'achat. يعني كيف ما قلنا l'achat c'est un processus, un long processus. اما l'approvisionnement c'est le fait نتقدى نمشي ناخذ اللي خاصني، عارف لي زيتاب الاخرين عارفهم، غادي نمشي شنو خاصني نجيبو ونحطو في لونتربريز. واضح ولا لا؟ انسويت عندنا ليفوليسيون دو لا فونكسيون اشا. ملي كندويو على ليفوليسيون دو لا فونكسيون اشا يعني حاليا لا فونكسيون اشا كيفاش دايره، شنو دخل عليها من تغييرات بارابور على لا فونكسيون داشا من قبل. اول حاجه نقدروا ندويو عليه هما لي بارتناريا. ملي كنقولوا لي بارتناريا c'est-à-dire des relations de longue durée entre les fournisseurs et les acheteurs. يعني انني غادي نكون متاكد ان لو فورنيسور غيبقى ديما فيابل، انه ديما غيليفري ليا شنو محتاج ليه في لي ديال اللي كنعطيه بلا كونتيتي. الا قلت لي مثلا بغيت 100 يعطيني 100، بغيت غير ان سول برودوي يعطيني هذاك لو سول برودوي. يعني ديال البارتناري انك تكون لا كونفيونس او لا فيابيليتي entre le fournisseur et l'acheteur. ثاني حاجه نقدروا ندويو عليها لانترناسيوناليزاسيون او لوفيرتور à l'international. يعني مع لا موندياليزاسيون ولينا دون ان مارشي مونديال، خاصنا لا ميتريز دي لونغ باش نكومونيكيو مع لي فورنيسور على ليترونجي، اي خاصنا دي لوجيسيال. اي لا ديرنيير شوز قلنا لي لوجيسيال ندخلهم في لا نوفيل تكنولوجي. ملي كندويو على لي نوفيل تكنولوجي او شنو كنسميو لي اشا، يعني عندنا دي بلاتفورم داشا اون لين. مبقاش هذاك لو بوزوان ديال لو كونتاكت ديريكت تمشي لعند الفورنيسور باش تشوف لي برودوي او تشوف شنو عنده. يعني ولا بارتير d'internet, des sites internet ou des plateformes en ligne, نقدر ندخل نشوف les produits, نشوف les caractéristiques ديالهم, les quantités disponibles عند le fournisseur. هادو les évolutions de la fonction achat. Ensuite دوينا على le stock.
ملي كندويو على لو ستوك comme définition c'est l'ensemble des matières, fournitures, marchandises en cours de transformation, produits finis, ainsi que les emballages qui sont à un moment donné dans l'entreprise en attente d'être transformés ou bien commercialisés. نعاود. Le stock, c'est l'ensemble des matières, fournitures, marchandises en cours, produits finis, ainsi que les emballages qui sont à un moment donné dans l'entreprise et en attente d'être transformés ou bien commercialisés. بحال les objectifs d'achat حتى le stock عنده des objectifs عنده deux objectifs اللي هما اول حاجه un objectif sécuritaire ملي كندويو على l'objectif sécuritaire يعني la minimisation du risque de rupture de stock ملي كندويو على une rupture de stock يعني stock ولا عندي زيرو جاتني une commande وانا ما عنديش les produits pour la satisfaire la rupture de stock كتعني ان le stock عندي خاوي. L'objectif de sécurité ou une rupture de stock, la minimisation du risque de rupture de stock. La rupture de stock a un coût. J'ai une demande, j'ai pas pu la satisfaire. Et là, la demande de la satisfaction, يعني ضيعت عليا واحد الفلوس اللي كنقدر ندخلهم يعني c'est un manque à gagner. ضيعت une commande, elle a un coût négatif. Le deuxième objectif, c'est un objectif financier. L'objectif financier كنا دوينا على la réduction des coûts de stockage. L'objectif financier c'est la réduction des coûts de stockage وقلنا ان le coût de stockage كنقسم لينا لدو coûts, un coût de possession et un coût de passation. Pour le coût de possession هو le coût ديال ديك لا marchandise اللي كتكون عندي كنقدروا ندخلوا فيه لو كود دو ماغازيناج يعني داك لو لوكال او لو ديبو اللي حاط فيه السلعه لينيرجي الضو اللي خاسر عليه لي سالير ديال لي زوبيراتور او لي ماغازيني اللي خدامين نقدروا ندخلوا فيه لو كود دو ديبريسياسيون دي زارتيكل مثلا طرا لي اكسيدون في لو ديبو او لوبسوليسونس تقادم لي داك لو برودوي الى تبيريما ليا هذا كنسميوه لو كود دو ديبريسياسيون دي زارتيكل. قلنا لو كود دو بوسيسيون يعني لو كود دو بوسيسيون ديال لو ستوك كندخلو فيه لو كود ماغازيناج ان لي مارشونديز عندي في ان ديبو كاريه اولا شاريه لينيرجي اللي كنخسر عليه لي سالير ديال الناس اللي مقابلينو اولا كاين لو كود دو بريسياسيون دي زارتيكل يا اما باغ اكزومبل طرات لي اكسيدون اولا قلنا لوبسوليسونس التقادم يعني لي برودوي اللي عندي تبيريما وما بقاوش صالحين يعني داك لو ستوك خاصو يتلاح ما بقاتش عنده اون فالور ou les coûts de passation. Les coûts de passation ou les coûts de passation d'une commande. يعني le coût ملي كنبغي ندوز une commande. Les coûts engagés à chaque commande. مثلا كنخسر le téléphone pour passer la commande, كنخسر عليها le transport. هادو كاملين des coûts à chaque commande que je passe, je dois les payer. وحتى في le stock عندنا